شنو تقييمك لمردود CSS في المباريات الاخيرة؟ والله تقييم هيك تشوف، معناتها الحقيقة فما مباريات نعملوا تروح باهيين، فما مباريات كيما طرح القروان on est passé à côté de l'événement. Bon، فما الحقيقة فما حوايج باهيه تفرح، لكن ناقصتنا برشا خدمه. احنا قاعدين نخدموا وتوا ميركاتو جاي، ان شاء الله ندعموا الفريق كما قلت ان شاء الله في المراكز معناتها الدفاع والوسط والهجوم باش نحسنوا مردود الفريق. معناتها البلاي اوف تعرف انت ماهوش الهدف نتاعنا، ما عارفين روحنا في البلاي اوف. اليوم الحمد لله احنا في المرتبة الاولى، يعني تو عندنا وقت باش نخدموا على رواحنا وباش نقوموا بانتدابات وندعموا حظوظ الفريق في المستقبل القريب ان شاء الله.